حزب الله يقول في أخبار عاجلة إنه استهدف آلية للجيش الإسرائيلي في بلدة القنطرة جنوبي لبنان. آلية واحدة؟ متأكد أنت بس آلية واحدة مدمر؟ دمروا لك البلد، الله وكيلك دمروا لك القرى واخذوا كيلومترات. انت فرحان مدمر آلية واحدة او آليتين، يمكن ثلاثة، على كم جندي؟ هاي فرحان؟ لا، ويسوون اغاني النصر لنا والشرف لنا وما اعرف شنو، كل الاغاني الكلاوات اللي عبروها براس الناس. ضيعتوا بلد كامل على مود آلية واحدة وتدعون الانتصار. يا رب كل يومية تنتصرون هيك انتصار، بعد شو تريدون؟ هاي دعوة مني إلى رب العالمين، يا رب كل يومية تنتصرون هيك انتصار. إذا انتصاركم بتدمير البلد، يعني أنا أعتذر إنه أكو طيبين وأبرياء هناك، بس يا رب يرزقكم بانتصارات كلها هيك. ما أعرف شو أقول لكم، هذا انتصار، أنا أبارككم على هذا الانتصار صراحة، العالم كله يبارككم على هذا الانتصار. وارجع وأقول لكم إن شاء الله ندعي لكم بانتصارات أكثر وأكثر، بس لا تزعلون، جاي ندعي لكم بالانتصار اللي جاي تقولون عنه ما أعرف شنو، بس يقولون انتصار. على العموم وسووا أغاني والنصر لنا والما أعرف شنو لنا، وهاي كل سوالف، والشرف والكرامة والأخلاق والذرة والما أعرف شنو والرجولة هاي كلاوات ماكو شيء بعد له معنى. هالايام الكلمات بدون معاني، بس هيك نحطها ونحكيها وخلاص في مال الله. هذا اللي صاروا الجماعة به، ضيعوا البلد بكلمات تافهة لا أكثر لا أقل. تحياتنا لكم، وارجع واقول لكم مبروك النصر.